الطموح المشترك لكل العلماء والفلاسفة من بدايات التاريخ حتى هاي اللحظة هي محاولة سد الفجوة بين العالم الخارجي للأشياء المادية والعالم الداخلي من الأفكار. بمعنى آخر محاولة فهم إذا في تأثير متبادل بين العقل والمادة. بهذا الفيديو رح نشوف كيف قدر العلماء بأنهم يسدوا هاي الفجوة من خلال أحدث الاكتشافات العلمية. كلنا متفقين انه المادة لها تأثير واضح على العقل. على سبيل المثال اذا انجب شخص ولد جديد فمن المرجح انه يمتلك افكار جديدة متعلقة بتوفير المستقبل المالي للطفل والتخطيط لتكاليف التعليم والرعاية الصحية وغيرها. مثال تاني على تأثير المادة على العقل هو انه كيف ممكن شرب الكحول يأثر على طريقة تفكير الشخص، فممكن انه يكتسب ثقة عالية بالنفس وشعور بامتلاك قوة خارقة، او ممكن انه يسبب افكار سلبية وشعور بعدم القدرة على التعامل مع الحياة. واضح من الامثلة اللي ذكرناها انه المادة لها تأثير واضح على العقل، وهذا الشيء فيه إجماع تقريبا. ولكن هل العكس صحيح؟ هل بيملك العقل تأثير على المادة؟ هل ممكن للأفكار أن تأثر على العالم المادي؟ عدد كبير من الأشخاص بيعتقد حتى هاي اللحظة أنه تأثير العقل على المادة محدود جدا، أو حتى ممكن ما يكون له تأثير أبدا. لنعرف من وين إجا هذا الاعتقاد كيف تغير مع الوقت، خلينا نرجع بالتاريخ لأكثر من 400 سنة لورا. بالقرن السابع عشر قدم العالم الشهير رينيه ديكارت إسهامات عظيمة بالرياضيات والفلسفة، وهو صاحب المقولة الشهيرة أنا أفكر إذا أنا موجود. لكن أحد النظريات اللي تبناها كان لها ضرر أكبر بكتير من المنفعة. ديكارت كان من أنصار النموذج الميكانيكي للكون، وهي وجهة نظر مفادها أنه الكون بيشتغل بقوانين ثابتة ممكن من خلالها تفسير كل ظواهر الكون. بس لما تعلق الموضوع بالفكر الإنساني أو العقل البشري واجه ديكارت تحدي كبير كتير، هو أنه العقل ما بيخضع للقوانين المادية، وأنه ما بنقدر نتنبأ بالأفكار بالاعتماد على القوانين المادية. على سبيل المثال ما بنقدر نتنبأ بالأحلام اللي ممكن نحلم فيها بالاعتماد على القوانين المادية، ما بنقدر نتنبأ بالصور والأشخاص اللي ممكن يشوفها إنسان بحالة الهلوسة مثلا. الخلاصة أنه ديكارت ما قدر يوائم بين فهمه للعقل وفهمه للمادة. لحتى يهرب من هاي الورطة افترض بشكل غير مبرر أنه العقل ما بيخضع لقوانين العلم، فهو خارج حدود البحث العلمي، وقال أنه المادة هي من اختصاص العلم بينما دراسة العقل بتقع على عاتق الدين لأنه العقل هو أداة الله. هذا الافتراض سبب بازدواجية كبيرة بين مفهوم العقل ومفهوم المادة. من هون بلش مسلسل الصراعات بين الدين والعلم. صرنا نشوف دول علمانية متطرفة بتحارب المتدينين، وأيضا دول دينية متشددة بتحارب العلماء. استمر هذا الاعتقاد لعدة قرون، وظل هذا التقسيم هو الفهم السائد لطبيعة الواقع. من أبرز العلماء اللي ساهموا بتعزيز وترسيخ المعتقد الديكارتي هو العالم الشهير إسحاق نيوتن. نيوتن مو بس تبنى فهم ديكارت لطبيعة الواقع باعتبار أنه الكون هو آلة ميكانيكية، وإنما راح لأبعد من هيك وادعى أنه الإنسان قادر أنه يتنبأ بالأحداث المستقبلية، وبأنه يحدد الطرق اللي بيشتغل فيها العالم المادي بالاعتماد على قوانين الفيزياء الكلاسيكية. بالنسبة لنيوتن تعتبر كل الأشياء صلبة، والطاقة هي مجرد قوة لتحريك الأجسام أو تغيير الحالة الفيزيائية للمادة. لكن بعد هيك تبين أن الطاقة هي أكبر بكتير من مجرد قوة خارجية، وإنما هي مكون رئيسي للوجود المادي وبتستجيب بشكل مباشر للعقل. وتبين أن البشر هن جزء من مجال واسع غير مرئي من الطاقة واللي بيحتوي على كل الحقائق الممكنة. أنتجت أفكار نيوتن وديكارت عقلية بتقول أنه طالما أنه الواقع بيشتغل على مبادئ ميكانيكية فالإنسانية ما راح يكون لها أي أثر على النتائج، لأنه كل الواقع محدد مسبقا. وهذا بيعني أنه أفعال البشر وأفكارهم عبر التاريخ ما لعبت أي دور بأي تغيير يذكر، وأنه الإرادة الحرة للإنسان ما كان لها أي أهمية. لحد هلأ منلاقي عدد كبير من الأشخاص ما زالوا متأثرين بشكل واعي أو غير واعي بالمعتقد النيوتيني والديكارتي، وبيعتبروا أنه البشر هن مو أكثر من ضحايا. فحان الوقت أنه نواجه ديكارت ونيوتن بأفكار جديدة وثورية. العبقري أينشتاين حسم هذا الجدل وأثبت هشاشة النظرية النيوتينية وتوصل لمعادلة الطاقة الشهيرة E تساوي mc تربيع. الطاقة بتساوي الكتلة بمربع سرعة الضوء. It followed from the special theory of relativity that mass and energy are but different manifestations of the same thing, a somewhat unfamiliar conception for the average mind. Furthermore, the equation E is equal mc squared, in which energy is thought equal to mass multiplied with the square of the velocity of light, showed that very small amount of mass may be converted into a very large amount of energy, and vice versa. The mass and energy were in fact equivalent, according to the formula mentioned above.
This was demonstrated by Cockcroft and Walton in 1932 experimentally. فالطاقة والكتلة مرتبطين ببعضهم ارتباط جوهري لدرجة انهم شيء واحد تقريبا، وهذا الشيء بيتعارض بشكل كامل مع نيوتن وديكارت، وبيقدم فهم جديد لطبيعة الكون، وبيساهم بانهيار بعض طرق التفكير الضيقة والجامدة المتعلقة بطبيعتنا. شفنا بالفيديو السابق كيف ممكن انه الضوء يتصرف احيانا كجسيم واحيانا كموجة. حسب ديكارت ونيوتن فلا يمكن انه نفس الشيء يتواجد باكثر من طريقة. تبين بعد هيك انه النموذج الديكارتي ونيوتيني ممكن يكون صحيح على مستوى الاجسام الكبيرة مثل التفاحة اللي وقعت على راس نيوتن مثلا، لكنه معيب وغير دقيق ابدا على المستوى دون الذري، يعني على مستوى الالكترونات والبروتونات والنيوترونات. السؤال اللي بيطرح نفسه شو اللي عم يصير بالضبط بالمستوى دون الذري؟ رح نوضح هذا الشيء بمثال عملي. العالم نيلز بور قدر انه يحدد موقع الالكترون اللي عم يدور حول النواة بلحظة معينة من خلال معادلة فيزيائية بسيطة تعتمد على مستوى الطاقة اللي بتواجد فيه الالكترون، سواء كان بالمستوى الاول او الثاني او الثالث او غير مستوى. بس الشيء اللي ما كان بيعرفه نيلز وما كان خاطر عباله ابدا هو انه الالكترون اللي عم يحدد موقعه ما كان متواجد قبل ما يراقبه، او بدقة اكثر هو كان متواجد بعالم لا نهائي من الاحتمالات ضمن مجال طاقة غير مرئي، وباللحظة اللي راقبه فيها قدر انه يؤثر بشكل غير واعي على سلوك الطاقة، وبالتالي انهارت كل الاحتمالات وبقي احتمال واحد هو المكان اللي ظهر فيه هذا الالكترون. النتيجة باختصار يبقى الشيء لا شيء حتى يتم مراقبته. العلماء سموا هاي الظاهرة بانهيار الدالة الموجية او تأثير المراقب. مع هذا الاكتشاف ما عاد نقدر نعتبر انه العقل والمادة منفصلين، لانه العقل بينتج تغييرات قابلة للقياس على العالم المادي. عرفت ليش سمى الكاتب هذا الفصل The Quantum You؟ لانه الطاقة بتستجيب لانتباهك الواعي وبتتحول لمادة. تقدر تتخيل كيف ممكن انك تغير حياتك بشكل جذري اذا تعلمت انك تلعب دور المراقب الواعي بالطريقة اللي بتخليك تهدم كل الاحتمالات المتواجدة خارج حدود الزمان والمكان واللي ما بترغب بوجودها بحياتك، بانك تركز على الاحتمال اللي بدك اياه لتخلق الواقع اللي بتتمناه. لما نآمن بقدرة الافكار على تغيير الواقع بشكل ملموس فما رح نترك اي مجال لاي فكرة حابين نجربها بانه تفلت مننا. رح نركز بالتأكيد على اللي بدنا اياه بدل ما ننغمس بالتفكير بمشاكلنا. السبب الرئيسي والجوهري لعدم قدرة الاشخاص على الوصول لاحسن نسخة من حالهم هو انه لهلا ما عندهم اعتقاد يقيني بانه الافكار لها عواقب كبيرة لدرجة انها بتخلق الواقع، وبانه افكارنا بتأثر على حياتنا للأسوأ او للأفضل. بالفيديو القادم رح نعرض مفاهيم جديدة لطبيعة الواقع بالاعتماد على المعلومات اللي تعلمناها بهذا الفيديو. وكالعادة بتمنى لكم حياة سعيدة. سلام.